مرحبا بالوفاء. أهلا بك معنا وفاء بن يحيى، تفضلي. مشاهدينا الأكارم، أهلا بكم إلى الحصاد الاقتصادي. بداية، تواصل الحكومة مساعيها لتوجيه بوصلتها نحو الشمال لجلب عدد كبير من الاستثمارات الأجنبية، وهو ما تجلى في السوق السويسرية التي حطت رحالها هذه المرة بالجزائر. التقرير لسوريا شعلال. أجندة ضخمة تلك التي حملها لقاء رجال الأعمال المحليين مع السويسريين، عدة مجالات تعزم الحكومتين على الاستثمار فيها. Nous, on s'est engagé, ce qu'on a commencé, à former des jeunes Algériens dans un secteur précis, en créant une nouvelle filière d'apprentissage. الصناعات الغذائية أكثر المجالات التي يعول مسؤولو البلدين على تطويرها والسعي لجلب شراكات. De l'alimentaire, par exemple, que ce soit les produits frais tels que les fruits, les légumes, etc. Et on va essayer justement à ce titre-là de mettre ensemble des importateurs du côté suisse et des exportateurs du côté algérien. Dans toute la partie agroalimentaire, il y a beaucoup d'entreprises leaders. On va s'arrêter à Nestlé, je pense que c'est suffisant. Et il y a d'autres entreprises, la liste elle est longue. بينما وجد بعض المستثمرين في الصناعة الصيدلانية القطاع الأكثر جذبا للاستثمار. On essaie aussi de développer des centres de recherche et de faire de l'Algérie aussi un pays attractif dans la recherche clinique et médicale. على أمل أن تجسد هذه الشراكات على أرض الواقع، تبقى الاستفادة من خبرة شريك مهم كسويسرا فرصة ثمينة بين أيدي الحكومة. بوشوارب أوضح في ذات السياق بأن الحكومة صارمة في حق التعاملات التجارية لوكلاء السيارات، موضحا بأن الحكومة تواصل في جهودها لتنظيم هذه السوق. ميكروفون سوريا شعلال. ما يطبقش القانون يطبق عليه. قطر من القانون يقول له لازم تقبض إلا 10% من سعر السيارة. وزميلي تاع التجارة هو بدأ يتكلم بهذا الشيء، قال تعطيله السيارة اللي يطلبها في 60 يوم، غير لكان عندك اتفاق مع الزبون يقول لك انا نقبل تعطيها لي 3 شهور ل 4 شهور. لما يكونش زبون قابل لا راهو في خطا، وهنا ثاني وزير التجاره يقدر هذا كله راهو نظام جديد اللي قاعد يتحط، هذا اللي يخلي يولي سوقنا سوق شفاف. إلى ذلك، وبعد نجاح معظم استثمارات المتعاملين الفرنسيين ذوي الأصول الجزائرية في فرنسا، وجه منتدى رؤساء المؤسسات دعوة لهم للعودة باستثماراتهم إلى السوق الجزائرية بغية تحقيق التنمية الاقتصادية في البلد الأم والمساهمة في إخراجها من الأزمة. تقول فوزية مسعدي في هذا التقرير. دعوة اقتصادية هامة وجهها منتدى رؤساء المؤسسات إلى النخبة الجزائرية المقيمة بالخارج للعودة والاستثمار بقوة في السوق الجزائرية، خصوصا وأن القوانين الجزائرية لا سيما ما تعلق بقانون 49-51 لن يكون عائقا أمامهم. Ils reviennent toujours sur le 51-49, mais le 51-49 c'est une loi et il y a des solutions ou bien il y a des arrangements entre les uns et les autres. هذا الناس هذو كاين اللي يشتغلوا في شركات عالمية في فرنسا، نقدروا احنا نستعملوهم كرجال أعمال وهما يخدموا معنا ونخدموا معاهم. اقتحام السوق الجزائرية والمساهمة في تحقيق التنمية الاقتصادية وخلق جسر صلب لنقل المشاريع والاستثمارات، رغبة ملحة تسعى نخبة المتعاملين الفرنسيين من أصول جزائرية لتحقيقها مستقبلا. Aujourd'hui, on va aller vers l'exponentiel, on va aller vers l'excellence. L'Algérie a besoin de l'excellence, elle n'a pas besoin du bazar. Et c'est pour ça qu'on est là aujourd'hui. Ce qu'on appelle la diaspora algérienne en France, et c'est une volonté d'entrepreneurs d'origine algérienne en France de venir nouer des partenariats économiques ici en Algérie. Et à un moment donné, c'est vrai que si on peut aussi travailler ici et là-bas ou ici uniquement, c'est des opportunités qu'il faut saisir et qu'il ne faut pas rater.
بعد نجاح معظم استثماراتهم في فرنسا، ها هو اليوم الحنين الاقتصادي للمساهمة في إنقاذ البلد الأم من الأزمة التي تمر بها يلد لدى النخبة المتعاملين الفرنسيين من أصول جزائرية. فهل سيلقى كل الدعم والتسهيلات أم أن المشاكل والبيروقراطية ستكون السباقة لإطفاء هذه المبادرة؟